الحامدون حامدون في كل وقت وفي كل مكان. صلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوما بأصحابه صلاة، وبعد الصلاة سأل: من منكم قال بعد الركوع ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه؟ قال أحد الصحابة: أنا يا رسول الله. قال: رأيت 37 ملكا يبتدرونها، كل واحد يبي قبل الثاني، أكثر من 30 ملك، أيهم يكتبها قبل الآخر من عظمها، أيهم يريد أن يوصلها ويصعد بها إلى الله عز وجل. إنه حميد يحمده كل شيء في الأرض، وإن من شيء إلا يسبح بحمده. الحميد جل وعلا يحب الحمد، قل دوما على كل شيء الحمد لله. الحامدون حامدون في كل وقت وفي كل مكان.